شو نمط الصورة؟ دولة. طيب هل الدولة اللي بالصورة هي دولة عربية؟ ايه. تمام. هل الدولة اللي بالصورة بتطل على البحر الأبيض المتوسط؟ لا. طيب أغلب الدول العربية بتطل على البحر الأبيض المتوسط، بدنا نستثنيها. طيب بس للتأكيد، هل الدولة اللي بالصورة هي من ضمن الدول العربية اللي بآسيا؟ ايه. حلو. لو إنه كانت بإفريقيا كان حيضل عندنا بس تقريبا شي 3-4 دول. طيب خليني شوي أفلتر المواضيع أكثر. هل الدولة اللي بالصورة في بعلمها خط أفقي ولو خط واحد؟ ايه. من هيك نحن استثنينا السعودية وقطر والبحرين. طيب هلا أنا في عندي 4 إجابات متأكد منهم، بس راح أقسمهم لقسمين. طيب راح أعطيكي شو الدول اللي أنا عم أفكر فيها. okay. هل هي الكويت أو عمان أو تونس ومصر؟ تونس ومصر، بس أنا مشان ما أختصر الأربعة حطهم بنفس الهاي. هل الدولة هي من ضمن هدول الدول؟ لا، ما أنا من ضمنهم. سؤالك الأخير. طيب هل هي غالبا بين العراق واليمن؟ شوفي هذا السؤال، هل علم الدولة هاي غير الألوان والخطوط الأفقية في كتابة أو أيقونة بالعلم؟ ايه. طيب معناتها ماكو غيرها، العراق. صح، برافو.